بخير. غادي نشوفو la troisième fonction de classe Cn. Définition, soit f est une fonction définie sur l'intervalle et à valeur dans R. On dit que f est une f(i) de classe Cn sur l'intervalle i si il y a n fois un dérivable sur u et que la fonction f, la dérivée d'ordre n de f est continue sur u. هاد ديفينيسيون كتقول لك بعد زعما الا باغي ديمونطري واحد الفونكسيون انها هي دو كلاس سي ان، اول حاجه خصك تقبل ان فوا ديريفابل، يعني يعني مثلا دير الاشتكاك حتى داك العدد اللي عطاو لك هما. وثاني حاجه لا فونكسيون يعني لا ديريفي اخر ديريفي غتكون اي كونتيني سور اي. اوكي. Par exemple, on considère la fonction f. f de x égale cosinus x. Par exemple, cette fonction est de classe plus l'infini. Est de classe plus l'infini. Est de classe plus l'infini. علاش؟ لان شوفوا الا درت لا ديريفي الاولى تعطي موان سينيس، واخا غادي ندير الاشتكاك حتى العام الجاي ما غيتبدل فيه والو، وديك اخر الاشتكاك انها كونتينيو. حنا كنعرفوا بلي كوسينيس وسينيس هما كونتينيو سيغ ار. غادي نديرو ماشي مشكل اف زيرو ديال اكس شنو غادي يعطي لينا؟ كتبقى كيما هي اف دو اكس، حيتاش اف زيرو راه الاشتكاك ديال الزيرو، يعني بحال ما درت والو، يعني ما درتش الاشتكاك، هي كوسينيس اف بريم دو اكس غتعطيني موان سينيس اف دو بريم دو اكس ايكال موان كوسينيس. وحنا غاديين حتى غادي نوصلو للاف بريم عطو حتى الاف ان. شنو غتعطيني؟ يعني هي كوسينيس مشتقة ان مرة ديال اكس، هادي كتساوي كوسينيس ديال اكس بلس ان فوا بي سور دو. هادو عقلو عليها مزيان، هادي سي تري امبورطونط. هادي الا بغيتو ديرو لا ديريفي ديال لي فونكسيون كوسينيس يعني ا لوردر ان، هادي كتساوي كوسينيس ديال اكس بلس ان فوا بي سور دو. غنفترضو مثلا غادي نعوض غير هاد الجوج. شوفوا هاد الجوج في هاد البلاصه تولي عندي اف، يعني خديت ان ايكال دو اكس ايكال عوضو هنا هي كوسينيس جوج اكس ايكال هاد في هاد البلاصه ان غادي نعوض بجوج، يعني هي كوسينيس اكس ملي غادي نعوض بجوج، جوج مع جوج غادي تمشي تبقى ليا بي. هادي كوسينيس اكس بلس بي شنو هي موان كوسينيس اكس. حيتاش اصلا الا نشرتو هادي غتعطيكم موان كوسينيس اكس. موان كوسينيس اكس هي هادي. اوكي. يعني هاد لي فونكسيون كوسينيس و سينيس هما اي دو كلاس سي بلس لانفيني، يعني دير الاشتكاك مع راسك هي اصلا هما كونتينيو سيغ ال. نفترضو جي دو اكس ايكال سينيس اكس. حتى هاد الفونكسيون اي دو كلاس سي بلس لانفيني. علاش؟ لان الا درت جي بريم دو اكس نديرو جي زيرو هي الاولى دو اكس ايكال جي دي اكس كتبقى كيما هي، ملي كنديرو الديريفي في الزيرو كتبقى كيما هي
هي نيت سينيس x. G' de x égale cosinus x. G de prime x égale moins sinus x. بصفة عامة يعني إلا بغيت دير ديريفي على l'ordre n ديال x، هادي ديال اش ديال سينيس يعني سينيس على l'ordre n x، هادي كتساوي سينيس égale sinus x plus n p sur 2. هادي c'est très important. هادي وهادي ضروري، هادي يا اما حفظوها ولا ديمونطريو عليها. الا بغيتو الديمونستراسيون ديالها غديمونطريه با ريكيرونس، حيت اصلا با ريكيرونس عندنا كيلكو سوا ان ابارتيغ ا ان، يعني خذ ان كيف ما بغيتي، خذ ان يساوي 0 1 2. نفس الشيء هنا عاوتاني كيلكو سوا ان ابارتيغ روسومبل ان، يعني في حالة انك الا باغي سينيس يعني لا ديريفي ديال سينيس تاع لي فونكسيون سينيس على لوردر ان ايكال سينيس اكس بلس ان فوا بي سور 2. نفس الشيء بالنسبة لكوسينيس، كوسينيس على لوردر ان ايكال كوسينيس اكس بلس ان فوا بي سور 2. هنا غادي نشوفو اكزومبل اخر عاوتاني. باغ اكزومبل h x égale exponentielle x. حتى هذه est une fonction de classe c plus l'infini. علاش؟ لان اصلا h الا درتي لها ديريفي واخا الوردر ال كتبقى كيما هي. شوفوا h بريم دو x égale exponentielle x، بغيت h سكوند égale exponentielle x، واخا غادي نبقى معاه حتى لها مش جاي h الوردر n x غتبقى كيما هي exponentielle x، ما غادي تبدل فيه حتى حاجه. يعني واصلا اكسبونونسيال اكس هي معروفه، لا فونكسيون اكسبونونسيال اكس هي اي كونتيني سور ار. مادام عندي لا ديريفي يعني لي ديريفي اكزيست، يعني كاين لي ديريفي وهاد لا ديريفي الوردر ان اي كونتيني سور ار، مادام عندي هادي كونتيني دونك من حقي نقول انها هي دو كلاس سي بلس لانفيني. اذا شو حتى بلس لانفيني هنا يعني كاين يعني il existe واحد لا ديريفي اي كونتيني على سور انترفال اي. اوكي، افترضوا واحد نعطيكم واحد اكزومبل اخر عاوتاني. باغ اكزومبل اف دو اكس ايكال اكس كاري كوسينيس 1 sur x tel que x à différente à 0 égale à 0 si x égale à 0. Ok, هاد لا فونكسيون ني با دو كلاس سي ان. علاش؟ حيتاش ما يمكنش نقولو هادي اي دو كلاس سي ان. علاش؟ لان كاين لي بوين ديسكونتينيو، كاين لي بوين ديسكونتينيو. حيتاش الا جيتي ترسم هاد الداله يعني في الزيرو ما معرفاش، يعني كاين لي بوين ديسكونتينيو. مادام انه كاين لي بوين ديسكونتينيو يعني لا فونكسيون ني با كونتينيو. مادام انها ني با كونتينيو يعني ماشي ما نقدرش نقولو انها هي دو كلاس سي ان. حيتاش لا ديفينيسيون كتقول لنا ان سي إلي ان بوان ديريفابل، يعني ان بوان ديريفابل يعني إلي اكزيست، يعني الديريفي ديالها إلي اكزيست اي كو لا فونكسيون لا ديريفي دوردر ان دو اف اي كونتينيو، يعني لا ديريفي ديالها اكزيست وديك لا ديريفي اللي درتي انها هي كونتينيو سور اي، خصها تلقاها كونتينيو. ولكن المشكل هذه اف دو اكس راه باينه اللي كاين لي بوان ديسكونتينيو، ما يمكنش نقولوا هذه اي كونتينيو. هذه ني با دو كلاس سي ان. واحد
القضيه غادي نشيرو ليها. المهم هادشي ما كيهمناش انها واش دو كلاس سي ا ولا ماشي دو كلاس سي ا، حيتاش هاد القضيه مازال تشوفوها في اناليز 4 اللي غادي يدير مات ابليكي. المهم ماشي مشكل، غير عطيت لكم فكره وصافي. المهم هنا هو البروف ملي كيعطي لك واحد الفونكسيون في اناليز 3، ملي كيعطي لك واحد الفونكسيون يعني في المعطيات كيقول لك اون كونسيدروها مثلا واحد الفونكسيون اف هي اي دو كلاس مثلا، هي افترضوا هي دو كلاس سي 2. ملي كيعطي لك يعني واحد الفونكسيون كيقول لك انها هي دو كلاس سي 2، تما خصك دير في بالك باللي ديك لا فونكسيون اللي عطا لك هو كاينين جوج لي ديريفي، يعني كاين جوج الاشتقاقات. يعني انت ملي غادي تجي تخدم دير في بالك كاينين جوج هنا، دير جوج الاشتقاق، هذا هو المهم. وديك جوج الاشتقاقات اصلا ديك الداله غتكون كونتيني، حيت هو البروف اللي عطا لك داكشي. يعني قال لك اودي اف دي فونكسيون دو كلاس سي ان، باغ اكزومبل اف اي دو كلاس سي 3. اوكي، الا عطا لك الفونكسيون انها هي دو كلاس سي 3، دير في بالك باللي اف كاين عندك اف بريم وعندك سكوند ديالها وعندك حتى الوردر 3، هذه كتساوي شي حاجه وهذه غتعطي لك شي حاجه وهذه تعطي لك شي حاجه. هذا هو المهم. يعني واخا هاد الوردر 3 راه اصلا الوردر 3 تكون كونتيني، حيت البروف اللي عطا لك دوك المعطيات ماشي قال لك مونطريكو، يعني عطاها لك هو، يعني خصك دير في بالك وصافي. هذه كفكره. والثاني حاجه اللي بغيتو خصكم تركزوا عليها عاوتاني، مثلا ملي كيقول لك لوسومبل تاع لي كلاس، حيتاش واخا غتقول بلي هاد فونكسيون انها هي دو كلاس سي ان سور واحد لانترفال اي سي اي ان فوا ديريفابل سور اي كو لا فونكسيون مون دا ما علينا. هنا يقدر تكتبها بهاد الطريقه اف ابارتير باغ اكزومبل ا سي 2 لانترفال اللي عندك خدام فيه ار f appartient C2 IR. هذه هي يعني f est une fonction définie sur l'intervalle I à valeur de R. I de classe C2. هذه f appartient à C2 IR équivaut à f définie sur l'intervalle I à valeur de R هي I de classe C2. هذا سميتوه لو سومبل تاع لي كلاس، هذا هو لو سومبل تاع الكلاس. كما كتعرفوا بالنسبه لي بولينوم، ان مثلا باغ اكزومبل بي ابارتيا لو سومبل تاع لي بولينوم هي ك اكس، هذا هو لو سومبل تاع لي بولينوم. فين عارفين لي بولينوم نفس الشيء بالنسبه لي فونكسيون، يعني لي فونكسيون اللي فيهم لا ديريفي ولا كونتينيتي راح نفس الشيء، يعني اف ابارتيا C2 IR. هنا يعني اف، يعني كاين اف بريم وكاين اف سكوند، حيتاش نمثل 2 و كونتيني. يعني الا عطاك البروف هاد القضيه دير في بالك بلي عندك جوج لي ديريفي، يعني بروميير و دوزيام، و اصلا داكشي راه كونتيني، يعني دوك لي ديريفي اللي حسبتي راه هما كونتيني. القضيه الاخرى اللي بغيت نشير ليها هي ماشي بالضروره البروف مثلا نفترضوا قبيله اف دو اكس، شنو عطيت لكم قبيله؟ قلت لكم هي كوسينيس اكس. كوسينيس اكس هي اي دو كلاس سي. افترضوا مثلا نقدر البروف هي اي دو كلاس سي بلس لانفينيم، يقدر البروف يحبس لكم غير كلاس مثلا جوج، راه من حقه غادي يقول لكم هاد فونكسيون هي اي دو كلاس سي 2، حيتاش كيقتصر عليكم الخدمه، حيتاش فوقاش يعني الاوردر اللي باغي هو تخدمو يدير لكم داك الاوردر بالضبط، ماشي بالضروره غادي يعطيكم بلس لانفيني، هي معرفه بلس لانفيني لا، حيتاش هذا يطرا الاوردر يعني كتلعب عليه كيفما بغيتي، تاخذ جوج لا حتى 4. اوكي،
الوحدة ديال الثانية هي بالنسبة للونغ، لا ديريفي تاع اللونغ ديال 1 بلس إكس، بغيت ندير ليه لا ديريفي ألوردر ان، هادي إيكال موان زان ان موان زان فوا n moins 1 factoriel sur 1 plus x à la puissance n. هذه quel que soit n supérieur ou égal à 1. اوكي مزيان. افترض مثلا غادي نشوفوا اللوغ ديال 1 بلس x الا بغيت ندير بروميير ديريفي شنو كتعطينا؟ 1 0 تعطينا 1 sur 1 plus x. اوكي ولكن هنا درت غير الديريفي الاولى، هنا غادي نعوض في هذه البلاصه بواحد. اجيو log 1 plus x à l'ordre 1 égale الى عوضت هذه ب 1 1 moins 1 1 moins 1 تعطينا 0 هذه مشات 1 moins 1 تعطينا 0 0 فاكتوريال هي 1 يعني بقات لي 1 الفوق sur 1 plus x à la puissance 1. يعني هذه بحال هذيك اللي عطيت لكم قبيله تاع لي كوسينوس والسينوس ودابا زدت لكم لونغ 1 بلس x à l'ordre n. جيسبيغ تكونوا استفدتوا شي حاجه ان شاء الله. لا فيديو بروشين غادي نشوفوا لا فورمي دو لايبنيتس.